الرحيم. تختی نمبر 15 مشق. يا زا زبر يزا كاف زبر زك يزك كاف کھڑا زبر کا يزكا. يا زا زبر يزا كاف زبر زك يزك كاف کھڑا زبر کا يزكا. يا ذال زبر يذال كاف زبر ذك يذك كاف زبر کا يذكر بشر يذكر. يا ذال زبر يذال كاف زبر ذك يذك كاف زبر کا يذكر بشر يذكر. ميم دال بيش مدال فا زبر دث مدث فا زير ثي مدثرا بيش رو مدثر. ميم دال بيش مدال فا زبر دث مدث فا زير ثي مدثرا بيش رو مدثر. ميم زا بيش مزا ميم زبر زم مزم ميم زير ميم الزملام بيش لو مزمل. ميم زا بيش مزا ميم زبر زم مزم ميم زير ميم الزملام بيش لو مزمل. عين لام زير علام يا زير لي علي يا زير يي علي نون زبرنا عليين وقفا عليين. عين لام زير علام يا زير لي علي يا زير يي علي نون زبرنا عليين وقفا عليين. عين لام زير علام يا زير لي علي يا واو بيش يو علي نون زبرنا عليون وقفا عليون. عين لام زير علام يا زير لي علي يا واو بيش يو علي نون زبرنا عليون وقفا عليون. همزة نون زير إن نون لام زبرنا إن اللام زبر لإن اللذال يا زير ذي إن الذي نون زبرنا إن الذين. همزة نون زير إن نون لام زبرنا إن اللام زبر لإن اللذال يا زير ذي إن الذي نون زبرنا إن الذين. همزة لام زير اللام لام زبر لل إلا اللام زبر لا إلا اللذال يا زير ذي إلا الذي نون زبرنا إلا الذين. همزة لام زير اللام لام زبر لل إلا اللام زبر لا إلا اللذال يا زير ذي إلا الذي نون زبرنا إلا الذين. ميم نون زير من شين را زبر شر من شر را نون زير من شر نون فا زبر نفا کھڑا زبر فا نفا ثا کھڑا زبر ثا نفا ثا تا زير تي نفا ثاتي.
من شر النفاثات. ميم نون زير من شين را زبر شر من شر را نون زير من شر نون فا زبر نفا کھڑا زبر فا نفا ثا کھڑا زبر ثا نفا ثا تا زير تی نفا ثاتي من شر النفاثات. فاعين زبر فعين ألف زبر عا فعا لام لام دو پیش لل فعال لام زير لميم ألف زبر ما لما فعال لما يا پیش يرا يا زير يريد البيش دو يريد فعال لما يريد وقفا فعال لما يريد. فاعين زبر فعين ألف زبر عا فعا لام لام دو پیش لل فعال لام زير لميم ألف زبر ما لما فعال لما يا پیش يرا يا زير يريد البيش دو يريد فعال لما يريد وقفا فعال لما يريد.